كيفاش عباد الله؟ الصباح خرج من الدار لونو كيضوي رطب وحنين، العشية يجيبوه لينا كحل وطافي. هادشي كيخلع، لا شمش لا هواء نقي. واش غنبقاو نتسناو نوبتنا هنا؟ واش حتى حنا غيوقع لينا بحالو؟ واش الا خرجنا غنموتو؟ الزنقة ما كترحمش. شات في فيحه. باباكم كان قلبو بيض ورطب من الداخل، ما قدرش على الغدر ديال الناس. بنادم ما بقات فيه ثقة. سكتونا من هاد النواح، مسحوا دوك العيون. البكا ما غيوقفش الغدر والخماج، وما غيرجعش لينا السي البوعويدي. ولكن بابا اللي كان كيرطب علينا قساوه هاد الدار مشى وخلانا، هو بوحدو اللي كان حاس بينا وكان كيحن علينا. شحال من مرة قلت ليه قصح قشرتك، راك حساس وبنادم غدار، ما سمعنيش وخرج وعرى على قلبو الابيض. وها النتيجة، تكوا وتاكسد قدام عديانو، وما قديت نعتقو حتى بمضادات الاكسدة ديالي. سمعوا مزيان وحلوا دنيكم، من هاد الدقيقة هاد الدار تسدات، ما كاين لا خروج لا اختلاط لا تفاعل. الدار هي الدواء باش تحافظوا على لونكم وقيمتكم، واللي بغات الزنقة راه التاكسد وكحوليه الوجه اللي كتسناكم. شوفوا، انا خاصني الشمس وخاصني ليدام باش نحمار ونبقى عاطيه للعين، وغنخرج وفين ما بغات توصل توصل. سيري خرجي انت لا قديتي، الحديد اللي فيا غيتصدى وما غيلقى ما يمص. انا بعدا ما نتحركش من هاد القنت. انا خفت البنات، ماما رمانه الا حصلاتنا غتغضب علينا، ولكن اللي درتوها انا موراكم. عافاكم ما تخليونيش بوحدي. واش غنبقاو مخبعين في هاد الخربه حيت بابا مات؟ حنا ما تخلقناش باش نتخباو في ظل امي رمانه حتى ندبالو وتفوتنا ايامنا. اجي تشوفي السي التمر دايز من الدرب، ريحته كتعطي واحد الطاقة دوخاتني. بنانه رجعي اللور، غتجبدي علينا النحل. مي رمانه تقدر تخرج دابا. الضو اللي كتقلبي عليه برا هو النيت اللي غيعميك شنيوله، والله يعميها ليك. شوفوا البربه لونها بدا يكشف، ياك وما بدات كتاكسد. اختي البربه قومي عافاك، والله حتى نعتقك. عروقي نشفوا، الحديد ديالي تقال عليا وغيصدي ضروري. خاصني شي قطيره ديال فيتامين سي باش دمي يقدر يمتص. عندك تمشي وتخلينا بحال بابا البوعويدي. غير صبري، راه بنانا غتلقى لينا الحل، غتلقى هذيك العفريته. سي الحامض، سي الحامض، اجي قرب نقول لك راه محتاجك، البربه ديالك في امس الحاجة ليك. بنانا الضحك الباسل ما معاناش، عارفه الا حصلتنا لالا رمانه الدرب كامل غيشرب عصير البنان بالحامض. راك حامض نيت. حديد البربه تصلب ومحتاجة ضروري قطرة من الفيتامين سي باش يمتص جسم هذاك الحديد. عتقنا. اول مرة نشوف بنانه دايرة عقلها. صافي كوني هانيه، دابا نصيفط ليها شي قطيرات في كاش بلوس والله تتفيق في البلاصة. وهي الحامض ضوي بالشمع البلدي، ولا جات البربه ضوي بالترسية. وهي الحامض ضوي بالشمع البلدي، ولا جات البربه ضوي بالترسية. وهي الحامض شفاكو شباكو، ولا جات البربه بالقارات ياكو. وهي الحامض شفاكو شباكو، ولا جات البربه بالقارات ياكو. وهي الحامض دي لو بغيتي تديها ديرها في الصندوق وزيد غير عليها. وهي الحامض دي لو بغيتي تديها ديرها في الصندوق وزيد غير عليها. فين غبرتي يا مي طيشه؟ ياكم ما تزوجتي وما عرضتيش عليا. راني سمعت النشاط والحيحه البارح فاش كنت راجعه للدار. تي فينا هما الرجالة؟ اش من زواج؟ راه واقيلا غير ما سمعتيش مزيان. ما يكون غير السي تمر بحال ديما داير شي حفلة في الدار، بحال والو نكون سماكيطه ميطيشه، ونقدر كاع نكون عميت وشفت اختك بنانه كتهضر مع السي الحامض، وما يكون باس عند الباربه. دابا بلاش باغية توصلي كاع. ما بغيت والو، انت مخلوعه غير بوحدك. غير قولي البنانه ضروري تطلع ليا فاش نكون راجعه للدار، عندي ليها واحد المفاجاة. ياك لاباس؟ اش ديك الهضرة حقرتي بها ميطيشه؟ علاش كتصحابيني ما شفتكش ديك النهار؟ اعلى ما في حميرك ركبيه. نتوما مالكم بنات رمانه فيكم l'avance، دير خير ما يطرا باس. صافي اختي سيري في حالك، ما بغيت نقول لك والو. اولا سميتها لاله رمانه ماشي رمانه، وثانيا الخير لقاه فيك تسي الحار، كاع vitamine C ديالو ديتيه وفي الاخر جرجرتيه في الطواجن والطناجر. صافي اختي بنانه، الحق عليا، انا اللي جايبه لك عراضه لعيد ميلاد ال40 ديال الدليليحه بنت الشهديه. كتضحكي عليا ياك؟ انت كتعرفي ماما رمانه احسن مني، وحتى ديك الدلاحه ديالك راها مشبوهة بحالك، غير بعدو مني ومن خواتاتي. وإلا قلت لك سي التمر هو الديجي، ونزيدك لاله رمانه ديالك حتى هي معروضة، هي ودنيجيله عند دار بطاطا عندهم السبوع. واش متاكدة ولا مطلعاها عليا؟ واش هاد الخبيرات سكورو؟ هادشي ما فيهش الضحكة البصله. يلا خرجت من عندي دنيجيله، درت ليها épilation totale، والدليليحه راك عارفه راها صاحبتي، وحتى انت صاحبتي. جيبوا لي البنانه الغالية، راه بنانتي قيمتها عالية، واخا مرة هايجه ومرة هادية، درويشه وبعيشتها راضية. وصبري عليا غير سيمانه ونجي نقص الدار لالا رمانه، نجيب معايا الدفوع والامانة باش نرشم لالا بنانه. ومالا هادي عاوتاني؟ راه غير كنا ناشطين وطايرين في السما، ها انتم شاهدين ما درت ليها والو، طاحت بوحدها. طايرين في السما حيت طلعتي ليها السكر دقه وحده سي الزمر، انت حلاوتك مجهده و direct، وهي اصلا عامرة سكريات، تخلطتو وفرقعتو l'index glycémique. وانا مالي، انا كنعطي الطاقة دغيا، اللي ما قادش على ال rythme ديالي ما يوقفش حدايا وما يجيش عندي وما يقلبش عليا. ياك ديما كنقوليك انت محتاجه لي تثبتك، تنفسي وقربي ليا. راه الدهون الصحية ديالي غتحبس هاد الروينه اللي وقعات ليك. حسيت براسي غنتفرقع. شكرا سي l'avocat، رديتي فيا الروح وعتقتيني. غنسالي لك اختي وغنسد المحل، باغية ندوز نشوف لاله رمانه. هي غتصاوبي لشي وحده في بناتها في الدار؟ بقاو ليا غير هادوك المشعكات نديبلاصا عندهم، ولكن غنصاوب لهم الضربة نيت اللي عمرهم ينساوها. اش واقعه البصيله؟ قولي قولي. والو، غير حصلت بنانه كتهضر مع السي الحامض، وفهمت باللي عنده شي علاقة مع الباربه، والقضية فيها ال vitamine C والامتصاص. كتبان دريويشه ديك الباربه. ونزيدك فاش كانت رمانه في السبوع، مشات للحفله ديال الدليليحه المشبوهة ودارت فضيحة هي وسي التمر. عندهم الزهر لاله رمانه ما حصلاتهمش. الا ما حصلاتهم لالا رمانه، انا غادي نقولها ليها نكمل الاجر باش تعلم تهبط نيفها شوية للارض. البوعويدي اللي كانت كتفوح علينا به راه مات، فين ما تهضر كانت كتجبدو. البوعويدي غالي، لا راه حساس لا راه مشغول، قتلاتو غا بعينيها، راجلها وما كتقولش عليه تبارك الله. الله يستر والله يعطينا زهر الخايبات. واش هذا وقت التعناب؟ اليوم رمانه دير بك خل التفاح، عندك تصحابي راسك ما درتي والو غتفلتي منها. قال الشاعر: وما نيل الفيتامينات بالتمني، ولكن تؤخذ الدنيا تعنابا. مالنا على هاد الدقانه البصيصيله، ما نخافوش. جايبه غير خبار الخير لاله رمانه وجه الخير. الا كانت الخبار غير على بناتي غير خليها عندك، والله حتى تديها معاك واخا ما تبغيش، راه فاش كنجي ضروري نطيح الدموع. على من باغية تطيحي الباطل والمن باغية تطيحي الدموع؟ ها انت طحتي بين يديا وغنديرك في الفريغو باش نطيح لك دوك الانزيمات اللي فرحانة بهم وكتبكي بهم عباد الله. على مني الشاف خي الزوج درت ثاني. الشكاية اللي حطها السي الحار كتقول باللي راكي مصيتي ليه كاع ال vitamine C ديالو، استغليتيه باش تطلعي المناعة ديالك ولحتيه ناشف كاشف، وباقي ما خديتي طلاقك وكتدوري ليا مع مطيشه في الزناقي والشلايض، فين ما كانت شي حفره ولا حشوه خشيني فيكم فيها. زيدي قدام، دخلي يا لاله رمانه لدارك، هادي بيته عندنا اليوم، والمرة الجاية ما تحليش ليها الباب. الله يعطيك الصحة تفيفي سلكتينا، ولكن قولي لي كي درتي ليها، وفين كتعرفي الشاف خي الزوه، ومنين وصلتك اصلا الخبار؟ شميت ريحه الغدر فاش بنانه بدات كتدافع على البصله وتقول لينا واخا هكذاك ظريفة ديك البصله. عرفت الطرح غيكبر فاش جات سخفانه، جاب الله صيفط تكغيني عاد تقلقل البصله علاش ناوية، وجابت لي ال dossier كامل مكمول. وعلاش غتغامر معاك هاد قريقيعه؟ وفين كتعرفيها؟ القرقاعه صاحبتي الروح بالروح، ديما كنحمي الزيوت المفيدة ديالها من التاكسد بالمضادات ديالي، وحتى هي ما مقصراش معايا بالزيوت وكتعاون على امتصاص الفيتامينات ديالي. شفتك جاوبتي على القرقاعه ودرتي راسك ما سمعتيش شنو تقال على خيزو، وداك السي الخوخ ولد الفشوش. فين صدرتيه؟ هذاك الا تخلط كيولي toxique وكينفخ بالغازات والكذوبات، من الاحسن يبقى بوحدو. اما خيزو راجل ثابت، ملي كنتجمع معاه كنشكلو احسن détox. سعداتك اختي، طحتي في راجل كينفع وكيحل لك المشاكل. يلا ها البنات، فلتنا اليوم من الاعدام، طلقوا لينا ديك الشعبي نبردوا العظام. عنده الزين، عنده التفاح، دايرو في دارو، وانا الفيتامين وانا الغرام، جابني لدارو. عنده الزين، عنده التفاح، دايرو في دارو، وانا الفيتامين وانا الغرام، جابني لدارو. كيقولوا عيني نخيزو الزايغة، عمرو في حياته ما بغى، لا قال لشي وحدة زوينة كتكون صباغة. وانا ولا جاني على القنا، امتى غيجيني، وانا واللي يجيني على القنا، صح يبغيني. كيقولوا حافظ سواري وماشي اللي جات تديه، مقريه مدنجانة صعيب وحدة توصل ليه. يقولوا حافظ سواري وماشي اللي جات تديه، مقريه مدنجانة صعيب وحدة توصل ليه. وانا ولا جاني على القانا، الو؟ امتى غيجيني، شنو قلتي؟ لا ما يمكنش. يبغيني. ارتاحوا البنات، لالا رمانه راها بخير، طاح ليها ال tension، ولكن الحمد لله عتقها السي الليمونه. تقدروا تدخلوا تشوفوها دابا، ولكن تكيسوا. وانت يا لالا مطيشه، عافاك تبعيني للبيرو، بغيت نشرح لك البروتوكول ديال الدواء. على سلامتك لالا رمانه، ها هما العزبات جاو يطلعوا عليك، خليت لكم الراحة يا العويتقات. بنياتي ديروا عقلكم، راني ملي كنغوت عليكم ماشي كنكرهكم، بالعكس راه غير ما بغيتش لكم طريق الشر، وما بغيتش اللي يحل فمو ويدوي فيكم، وبغيتكم تكونوا حسن مني. سمحوا لي الا ما عرفتش نربيكم، ولكن والله العظيم حتى كنبغيكم. ملي مشى عليا البوعويدي الله يرحمه، اللي كان معاون معايا على الزمان وعليكم، ظهري تقسم. ما تقوليش هكذا، انا نعاونك عليهم لالا رمانه، الا قبلتي عليا راه نديرهم في المومو ديال عينيا. يلا البنات فهموا راسكم ويلا نمشيو للدار، راه خليناها خاوية، نخليو الناس الكبار يتفاهموا. اويلي راه يلاه جيتو، فين غتمشيو؟ رجعوا يا دوك شنيولات. السي الليمونه طلع مزعوط في مامانا رمانه، اما انتي وانتي وانتي وانا غنبقاو بايرات حتى يدينا مولانا. دوي على راسك مرات الحامض، ما شفتيش ميطيشه قال لها الطبيب الزيتونه تبعيني، واخا يكون غيعطيها الدواء ديال الديناصورات ما تبقاش معاه ساعة كاملة، وعيط عليها من وسطنا، وفي الاخر رجعات ما جايبه لا ورقة لا دواء، وقالت لك غيجي حتى للدار يجيب الدواء فابور. خليوها عليكم، راها مازال كتبغي الخيار، الخيار الله يعمرها دار، ولكن راه ما كاينش توافق بيناتنا، حيت فيه انزيم ال oxydase اللي كيدمر ال vitamine C ديالي وكيمسح ليا الفوائد وكنوليو toxiques. الحل هو كل واحد يمشي في طريقه، اما الدكتور زيتونه راه الدهون ديالو كتعاوني نمتص داك ال lycopène اللي فيا وكنعطي قيمة كبر، وهذا هو التوافق ولا بلاش. اي يا اختي الخيار الله يعمرها دار وما كاينش التوافق، غير حيت الخيار chômeur والزيتونه دكتور. طلعتي matérialiste ميطيشه، والله لا بقات فيك اليوم بيا ولا بيك، واخا عليك البرهوشه وطلقي منها وهديو راسكم. هديك مطيشة مالك مع الزيتون، مسحبوك قرويشة طيحتيه مفتون، بالشرع والقانون رديتيه شيفون. اي اي هديك مطيشة، الليمون والفيتامين رمانه القلب الحنين، الليمون والفيتامين رمانه القلب الحنين، وعندها تقبة الزين. يا لالا رمانة مطيشة مزيانة، مفيدة وفنانة، مطيشة مزيانة مفيدة وفنانة، هكداك حبيت أنا وبنات رمانة، سلعة مزيانة وبنات رمانة، سلعة مزيانة. سمعي الصوت ديال الدي جي تميرة واصل حتى لهنا، كيفقصونا حنا، صيفطونا للحبس باش هو ما يشطحوا في العرس. اصلي مغربي وانا معتز، اصلي ماشي ذنبي، المغرب راه كان. شوفوا فين. ليا صاحبتي كريكي عجت لابسه. اويلي اويلي، هادي مالها جاية l'entretien؟ لا راه الا لبسات القفطان غتبان بحال الفرماجه. كانت ماليه مثيل، ورثناه من جيل لجيل. المغرب ما فيه بخيل، والجوع ما فيه دخيل، واخا القلب. سمعي الصوت ديال الباب، باينة جايبين شي مسجونه تزاحمنا. غير خليهم، راه خاصنا شكون يصبر لينا الكراصن. هاي هاي على القوقه المعفونه، كتقلب على شكون يصبر ليها القرصون. والله اختي بصيله ما عرفناك، نهار كبير هذا. مرحبا. انت كيفاش مرحبا؟ موجده ليا كعب الغزال، وانت يا القوقه مالك ساكته ولا دايرة راسك قبيحة ومدسرك الشوك اللي فيك؟ المغرب زين، المغاربة حرار، ثقافة والدين وفتح الستار، على أمة عطات للعروبة معنا تاريخ. كون بغي زوجتي الباربه السي الحامض مسكين، شوفي كي جالس بوحدو ومغوب. والله يعمرها دار ومفيد وكيتبت الحديد، ولكن راه خطر عليها طبيا نفس الليمونه. بنتي الباربه عامرة بالنيترات وكترخي العروق وكطيح ال tension، والحامض الا فات القياس كيولي مجهد وغيجيبوا البنادم غير السخفه. التوازن مهم رمان. مالك بصيله داخله سخونه؟ راه الفريغو هذا، وانا راه القوقه، واجرك على الله. الا كان فيك الكبريت وال quercétine، انا راه فيا السيمارين والسيريمارين. ها انت دويتي يا قويقه، انت كتنقي الكبده وانا كنقتل التهابات المصارن، بجوجنا كنربيو البكتيريا النافعه، الا اتحدنا ما يمكنش اخترقنا شي ميكروب. الناس ناشطة كتشطح مع راسها، وانتم بقاو تعيقوا علينا بهاد الفوائد الغذائيه. كون غير كنت خدامه في مسلسل فريزيتا كون كاع ما تشديت. يا كدليلي حسبابك في الحبس حيت لحتي فيديو كتشطحي فيه، وانت يا القوقه حيت خسرتي الهضره. اش بان لكم نهربوا من هاد الصفحة ونديروا الصفحة ديالنا؟ انا اللي ما تسرطش ليا، علاش ما يعيطوش ليا نمثل فلانه رمانه؟ علاش هذيك الزرقاء ديال الباربه احسن مني؟ على زين الدور اللي عطاتني الى انا ندليليحه. ارجع الفار والكاميرات وداك السوق الحريرة، ومن طنجة حتى للقويرة، بطولتنا مشهورة وكبيرة، غير شي بشي دويرة عن شعب المسيرة، وتنساش تدبير النية، حب ضربتنا خطيرة. ولكن كي غنديروا تنخرجوا من هذا الحبس؟ نتوما فكرتوا في الصفحة وما فكرتوش في هذه الحصله. نتوما غير تبعوني وما تخافوا والو، انا اللي غادي ننتقم لكم من رمانه وبناتها. الحلقة الاخيره. عتقوا الروح، الدلاحه غتموت لينا، عيطوا على الطبيب. زيدي غوتي شوية، راه سميك هذيك الفلفله. يلا ها قويقه، جمعي راسك راه فليفله جاية. والله يدوز هاد الحلقة على خير، انا شاداني بيبي من دابا. ياك لاباس يا هادوك اللفعات؟ بديتو عاوتاني؟ والو، بس غير داك خبز واتاي اللي كتعطيونا فاش تخلط مع الدلاح داروا التسمم. انا داخله نشوف هاد المسرحية ديالكم. دابا دليليحه. شدينا مزيان. عندك برافو. لالا رمانه، ها حنا جايين ليك. الجزء الاول ربحتينا، ولكن الجزء الثاني ديالنا. اخيرا شدينا الحرية ديالنا. الحلقة الاخيره. صافي يا بنانه، يمشي تليفون ويجي تليفون، الحمد لله على سلامتك، ما طرا لك والو. ماشي على التليفونات فيفيحه، راه داكشي اللي فيه مهم بزاف. تي شنو غيكون فيه كاع؟ تصاور نعاودو نتصورو، والتليفون يخلفوا الله. وراه هادوك التصاور الا طاحوا فيد شي شيطان راه غيدمرنا. كيفاش غيدمرنا؟ ما تقوليش ليا باقي عندك داك الارشيف اللي قلت لك غبري باباه. اويلي يا بنانه ما تقوليهاش. راه هادوك التصاور فيهم ارشيف مطيشه مع الخيار، والمسكينه يالاه تزوجات. ملي انا الخاطر يا صاحبتي، ناري غنتسطى. يلا هات فيفيحه، حركي التليفونات وعيطي لينا على الشاف خيزو. غا خليها على الله، ما نعرف مالو معايا اليوم، من الصباح وانا نعيط ليه وكيقطع عليا. راه حتى انا داك الحامض ديال الحامض دافع عليا كبير هاد الايام، مرة يجاوب وعشرة لا، وديما ما مساليش، ما نعرف مالهم معانا هاد الرجالة. الحلقة الاخيرة. ها اللي قلت لك بصيله، كنت عارفه غنحصلوا شي حصله ديال الكلاب. كيف غنديروا لهاد القفوله؟ هادي التالية لينا، ها هي اللفته وصلات في وقتها. يلا ها البنات سربيو قبل ما يقرقبوا علينا الموظفين. شابو عليكم يا الزوينات. احسن كليكه هي هادي، بصيصيله وبناتها حتى فرقه ما غلباتها. الحلقة الاخيرة. وانتي ما عرفتيش شكون سرق لك التليفون؟ ما يمكنش تكوني ما شفتيهش كاع. كان مغطي وجهه ولكن صوته جاني بحال ديال الحامض. شكون هذا اللي صوته كيشبه الحامض؟ برافو عليكم عصابة البصيصيله، انا وفيت بوعدي وعاونتكم باش تهربوا من الحبس. فينا هو الوعد ديالكم؟ ها هو التليفون ديال بنت لاله رمانه. وكيفاش حتى قنعتوا الحامض يتقلب على الباربه؟ رمانه اللي ما بغاتش تزوجوا بنتها، ذنوبها على راسها. الحلقة الأخيرة.